عسلامتكم الناس الكل، مرحبا بكم في مهرجان كرتاج. انتم قاعدين تتفرجوا في الحلقة الثانية من نسمه كرتاج by Tunisie Telecom. نحكيو على العرض نتاع الليله، هي opérette بعنوان المدينة من اخراج وفكره نافع العلاني وامال علوان. وعدونا زوز باش يهزونا en voyage 100% تونسي، voyage في تاريخ الغنايه التونسيه. En même temps باش نعملوا escale وين نلقاو فيه fusion بين الغنايه العربية وال world music. De toute façon ما نطولش عليكم، يلا نشدوا دين بعضنا ونمشوا نكتشفوا عرض المدينه. مفيش فلوس، مفيش كلام. C'est de s'allonger, notre corps dépouillé, devant le bon moment. Dans les années passées, on a bien mérité la joie et l'été. Les marchands sont revenus. Ils viennent de nos fenêtres, on les sent pas dans les rues. نصور المرأة التونسية كما هي كانت، كما كانت هي تمشي، كما تتكلم، كما peut-être تشطح، فهمت، كما تحكي. Donc اي bien sûr، معناها هي ملي نخدموا نخموا في الشيء هذايا، كيفاش باش تتحرك، كيفاش باش تتكلم، اش باش تعمل. نلقاهم يحكوا بالسر نصير فما بيعي وجنايا لكن نهار. أحلى ليالي شفية وصوت الجيتار والوردة، أحلى ليالي شفية. هي كيف الثورة حلت علينا، كلنا ولينا ثوار، أي ونحكيو على الوطنية على أنغام هرية وطغات بالطبيعة الموسيقى الهرية. حلمتي كبيرة، أنا راهو أكبر من هكا، معناها حلمت بتصوير خير من هكا وبإمكانيات أخير من هكا. يا روح يا عيوني ما نسيت هواك يا الغرام، يا صبري يا جنوني، يا صبري يا البلاد. الدنيا اللي فيك حياة، الدنيا اللي فيك حياة، قلبي محتار يستنى طريق النار دايما تكسرك ما عادش سهل ننسى ولا يوم المحبة عندك مجنون، سهل ننسى ولا يوم المحبة عندك مجنون، أنا غرامي ما يوديك حبيب قلبي يا ستي. سهل ننسى ولا يوم المحبة عندك مجنون، أنا غرامي ولا يوم المحبة عندك مجنون. تعبت تعبت بالحق في وقت قياسي، لأنه بعد عام ما لقيتش عندي opérette، اللي عرست واللي سافر واللي مشى يقرا لبرا واللي حرق واللي خطيبها ما عادش يحبها تشطح. ثوار عنا الهمة، عنا الشرف والنسب والذمة، يموت الشهيد عنا الكر. روحانية تفزع قلوبنا. J'étais très émue tout à l'heure. نشكر برشا الناس اللي خدمت معايا والناس اللي وقفت معايا، وحتى الناس اللي عطلتني وعكلتني، وحتى الناس اللي خذلوني. نحب نشكرهم كل، خاطر اللي عطلوني عطوني قوة وزدت أكثر صممت وحبيت نعمل مخي. نشكرهم بالحق، نشكرهم اللي خذلوني الكل. الحمد لله، ça va، c'était bien passé. بالنسبة لي انا المهم كما حكيت بكري اللي هو بالنسبة لنا الجمهور قعد لاخر دقيقة ونال الاعجاب بالعمل. ياسر عجبني le spectacle، un genre جديد. معرض منظم، معناها فما تسلسل معناها في الافكار، ويعطيهم الصحه، معناها بالحق معناها كان عرض المدينة كان عرض ممتاز. العرض عجبنا برشا احنا، c'était une surprise. كلهم حلوين الحق، معناتها تسمع غنية تنسى الاخرى. كل شيء فيه خفيف و simple، فهمت. À un moment donné معناها تمنيت تكون معاهم sur scène، tellement j'ai adoré العرض، tellement عجبني معناها العرض ككل فنيا عجبني برشا. L'impression نتاعك بعد ما كمل العرض؟ فرحة ما نجمش نقولها لك ولا. شنو اكثر حاجة عجبتك؟ الجمهور كيفاش فرح بينا وكيفاش عجبته خدمتنا. بعد ما تفرجنا في l'ambiance générale وتمتعنا بعرض المدينة والجو التونسي، وقيت تويكا باش نخيروهم ما بين حاجتين في rubrique نتاعنا لف لف. في المدينة. والله قهوة في المدينة العربي. Ça dépend انت والبلاصة. نحب روبة، ما نلبسش جباب، اما نحبها جبة، اما ما نلبسش جبة. ايش ياسر تاع خروج، انا عالمي وكل في داري. لا، انا تاع انا ركشة في الدار راهو انا والله على الاخر. بعيد الشر، فاش قام ريجيم. هو كل يوم ريجيم وكل يوم تحريجة. Je suis pas trop Facebook، compte bancaire سنين الله لتوا ديما تر. لا، وش خاص عندي compte bancaire. شتي اكثر. كل وقت ووقته، كل وقت ووقته. حياتي كل نخدم، لتوا ما خديت vacances. انا خدامة، نخدم. Les deux، نحبهم الزوز. نحبها برشا السيدة نعمة، خلينا نقول سيدة نعمة. برتقانتنا حلوة مسكي أحلى طعم مسكي. البرتقانة تلعب انت قاعد، البرتقان، ال vitamine C. في نسمة كرتاج by Tunisie Telecom، كيما ناخذ فكرة على الحفلة، ناخذ فكرة على l'ambiance générale، ناخذ زاد فكرة على ال backstage، كيفاش تم التحضيرات، كيفاش يتم التنظيم لمهرجان كرتاج. هذاك علاش معنا اليوم ومشرفنا بحضوره سي محمد بوغلاب اللي هو le directeur de com تاع ال festival de Carthage pour la deuxième fois. كيفاش كانت التجربة هذه؟ المرة الأولى ترتكب فيها أخطاء أنه تتعلم تكتشف، ولكن من غير ادعاء أنا يمكن صارت لي تجربة أنه أولا أني ولد الإدارة، 20 سنة في الإدارة، وتيحت لي الفرصة أني نشوف مهرجانات في العالم كيفاش تتنظم. المقارنة ما تصيرش على الحفلات كهو، اللي يحكيوا على موازين يمشيوا يشوفوا مقر يعني مهرجان موازين تاع الإدارة نتاعو كيف هو، يمشيوا يشوفوا ال plateforme اللي تقدم فيها موازين. المسرح هذا يهز 8000 شخص في أقصى الحالات، في موازين عندهم منصات نتاع 180 ألف متفرج. بالنسبة لل stratégie de communication، هل هي باش تقعد محلية يعني على تونس وشوية العالم العربي، أو ثم quand même مشروع نتاع stratégie de communication à l'échelle internationale؟ هو شوف، هذا يعني هو طموح نتصور نتاع الناس الكل، ولكن الطموح محتاج وسائل عمل. احنا ما استنيناش انه يلزم يكون عندنا امكانيات كبيرة باش احنا عندنا des partenaires médias اللي وسائل الاعلام يعني دولية، معناها يلزم ننظروا كبير. مهرجان قرطاج الدولي بعد 53 سنة ما ينجمش يستمر كما بدا، يلزم نفكروا اكبر واشمل وبعين كبيرة. شيخنا تفرهدنا، عملنا برشا جو، هزتنا الاغنية التونسية العوام، برشا منا ما يعرفوهمش، من tout cas تمتعنا بها. ال public كيف كيف زاد صفق وقف، عطى impression تحفونا على الاخر على الاخر. العرض هذا نتاع l'opérette. ان شاء الله الاغنية التونسية ديما متالقه. ما تنساوش تعودوا تتفرجوا في الحلقات كلها على chaîne YouTube Tunisie Télécom. نذكركم ب les deux dates الجايين اللي هما Black M نهار 18 جويليا وراغب علامة نهار 19 جويليا. كنتوا تتفرجوا في نسمة كرتاج by Tunisie Télécom.